عزيزي اللبناني المحبط، قطعا سننتصر. هلا كيف وحياة اختي ما بعرف، على الورقة والقلم ما بيبقى مين يخبر. بس عزيزي اللبناني المحبط، قطعا سننتصر. طول ما إسرائيل مراهنة على حرب استنزاف طويلة، انفخ باللبن. منتصرين يا اخي. انه شو بدهم يعني يستنزفوا؟ ما انا خلقت مستنزف يعني، واستنزف يعني، دولة مش مقصرة. شو بدهم يضربوا شركة الكهرباء في اشتراك الموتور، بيضربوا اشتراك الموتور في طاقة شمسية. فانه شو بدهم يستنزفوا يعني؟ انت فاهم شو عم بحاول خبرك؟ انا على الصعيد الشخصي في شي 6 سنين ضايعين من حياتي هيك بالعجقة بنفق المطار، واقف ناطر بالسيارة، استنزف. فانه هيدا الكيان بده يحاربك بشي انت ما عندك اياه، يعني انت شو بدك تقصف شي مش موجود؟ يعني ما عندك الا انك تقتلني. وانتبه، في غيري 4 بالبيت، فامي بتقلك خود، انه مش خود خود يعني. هلا هي لو منا حج بتقلك خود، بس انه فدا الوطن.